تعال شوفي شو عملت في حالي. لا لا، قولي لا، قولي لا، قولي لا، اخذتيني حجرة. تعال شوفوني ماما، وشين هذا المنظر؟ اعطيني وشين. شايفة ماما، شايفة. لك العب. هاي ماما، ماما، هاي هذول بابا خالي. Hayır. Ağzına mı girdi? Bırak elini. هي ما عملت. İşte pislik bak. Büyüksün, akıllısın. Sen akıllısın değil mi? هاي عم حالي يا جماعة. لا ترشوا. Bakalım hamburger nereden alacağız sana? Yürü. لك شو سويتي؟ بتوقعي على راسك. هاي شالحين جراباتكم؟ شلحتوا الجرابات والبوط؟ شو ها؟ انزلوا انزلوا. واحد في النار ماما. واحد في النار. وهيك انتوا شالحين البواط والجرابات؟ ما شو في حلو. ايش يعني؟ عدل عدل شوي. خفيف، شو عم تاكلي؟ كلت التراب. تعي معي، امشي، تعي حبيبتي. شو هاد سيرين، شعرك على التراب؟ حطيت شعرها. يا قومي قومي، لا ما بصير، بصير شعرك كله تراب، ما بصير ماما. لا سيلين، يارا. حممينا. لا ما بصير تحطوا شعركم على التراب. سيلين حطيت. ما بصير، هلا ما بتخانقوا. هلا لا اما. لا لا تقولي له، خلص بس. يلا لا بدي. سيلين شوي شوي مشان ما يجي على وش رفيف. ايه قومي، لا تتسطحي على التراب، قومي ما بصير هيك. حطيت شعرها كله على التراب. لك حاج تحطي بتمك، ما بصير. سيلين خسرانة. رفيف شوفي حمودة، حمودة رفيف، شوفي حمودة، مرحبا. Bye. ليكي ليكي شو عم يعملوا بالزحليطة. شو عم تساووا هون؟ هي ما بصير نحس على البنطلون. لا هلا بنعمل طعانين، هلا لا تهجموا. وانتي؟ okay. شلاكي كلهم تراب، حدا بيشلح جراباته؟ طيب كوني حذرة. ايه كمان بدي اطلع. شو ماريا، شو عم تستني؟ انزلي ماريا، انزلي ماما، انزلي. مين رفيف طلعت على الزحليطة لحالها كمان. امسكي اختك، امسكي اختك ما توقع ماما. لا راسها. بدك تنزلي انت وياها سوا؟ يلا انزلوا. حمودة، شو جاب حمودة؟ يلا.